بكم. ان شاء الله رمضانكم مربوح. مع ال confinement هذا والله الحالة ما تعجبش. ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم ندير لكم كيفية ان شاء الله تعجبكم. طاجين الجبن ب la viande hachée على طريقتي، ان شاء الله تعجبكم. انا درت تجهيزات مسبقة، كلنا نعرفوا نديروا نشيحوا la viande hachée فوق المقله. donc نديرو شوية بصله، شوية فلفل كحل، شوية اللحم، هذا اللحم، شوية ملح، شوية فلفل كحل، نديروه في المقله حتى يشيح. ما لازمش يكون فيه الماء هكذا. donc كي خدمة la viande hachée ندقلو بالمقله، سكراس، شي طوح البصل، شي طوح الملح، شي طوح الفلفل بركان، إمي يكسوا كمان إلا قد يقلو bien يسوا كمان المقلانيه. ومن بعد نخدم ديس la sauce، بعد تولي نتات نخدم petite sauce كايني سوزمور. ذا يسعى فرماج فضيغ كايني نكسخدم غرام ديا لي بارنيتي مقرانين سعى في ملاليل لي البيض. عندي هنا هذاك الفرماج تاع les sandwichs، هذا normalement ما لازمش يخرج دوكا، لازم نخليه داخل الفريجيدير باش يحكم روحو، parce que sinon ما نقدروش نديرو. انا هنا وجدت ال moule، دهنتو بشوية زبدة. دوك نكسر البيض ونشوف شحال تديني. هنا la viande hachée normalement كاين واحد même pas 500 غرام، ما وصلش 500 غرام. شوفوا ال mélange تاعك لازم يكون شوية سائل، نوعا ما سائل. دوك نجيب ديك الملعقه الكبيرة نخلط. شوفوا مازال مازال نزيد له البيضة ربيعة. درت bien sûr شوية معدنوس داخل. شوفوا كيفاش يجي ال mélange، normalement c'est bon. voilà شوفوا الا حبت دير داخل شوية la crème fraîche ولا دير، انا ما نحبهاش، نحبها هكذا على اصولها. هنا ندير الطبقة الاولى تاع نقسمو على زوج، ندير الطبقة الاولى لتحت. انا ال moule تاعي صغيرة مش كبير. هذا الطبقة الاولى ديرو كيما طاجين طاجين الجبن fourré، اللحم اللحم المكفت fourré هكذا. ان شاء الله تعجبكم الطريقة، والله سهل ماهل، surtout لي يخدموا برا. نحي هذا الطريق. شوفوا pardon. دوك ندير هذا الفرماج من فوق. شوفوا هذا بصح نديرو هنا l'espace باش ما يخرجليش، ما يلصقليش فوق ال moule. voilà شوفوا هاوليك toujours ندير شوية espace. voilà شوفوا voilà هكذا. ايوا كنزيدو la moitié تاع la viande hachée من فوق، pardon. voilà voilà نخدم غير كيف اضربو غير كيف فرماجنيا سفلى هكا. la recette هي خدمتي ديال كان l'ancien compte ندقلاو تعجب زندا كويس. حاولوا غير تطلب la recette، حاولوا غير تيمي تعجب. شوفوا هنا la même poêle، يعني هذيك المقله اللي شيحت فيه هذيك اللحم مرحي، درت شوية زبدة، شوية بصل، شوية فلفل كحل، شوية برك تاع ملح. راني ندير باش ندير une sauce هكذا légère باش pour accompagner هذيك الطاجين الجبن تاع la viande hachée. نزيد ندير له شوية ماء، ندير له شوية ماء، نزيد له هكذا شوية ماء. ومن بعد كي يطيب، كي تطيب هذيك البصله، نلوح عليها الزيتون اخضر باش تجيني une petite sauce هكذا باش نرافق بها هذاك طاجين الجبن تاعي. la نديرو هذيك la viande hachée الفوق هكذا. شوفوا استغفر الله، نضربو هاك la viande hachée. من بعد نسخن سفلى فرماجيه، فرماجني les sandwichs ويني. يديني في الطاجين الجبن نصح. voilà هكذا نزيد وحده حتى يتغطى، لازم يتغطى ليا كامل. راح نطيبو نكمل هكذا، راح نطيب هذيك la sauce مع الزيتون. بعد نوليو ندخلو هذا، ندخلو لل four يطيب. ما عندوش واش يطيب، كلشي طيب، juste يتحكم هذيك البربر يحكم روحو. voilà هذا راني غاسه فرماجي les sandwichs سفلى. انا نرافقها بالمعقوده البطاطا، normalement تعرفوا كاع معقودة. اذا تحبوا ندير لكم فيديو وحدها قولوا لي في التعليقات، ندير لكم فيديو على المعقوده. voilà شوفوا انا نروح نديرها في ال four، من بعد نوليو نشوفوا كيفاش نديروا la petite sauce. الجبن تاعي راه واجد، هذا شوفوا كيفاش جا. هذا هاي ديك la sauce درتها la sauce هكذا كيفاش جات بالزيتون. انا قطعت morceau هكذا درت له la sauce. هاي شوفوا من الداخل كيفاش جا، جا روعه. هاي الفرماج ذاب. voilà ان شاء الله يعجبكم الطريقة تاعي. الطاجين الجبن ندقلو هذا ماشي قوة دقيقة يوادي يسهلوك يا الخدمة، ماشي الحاج يكوهران. la sauce ني غنخدم غاكنيا نعاود تيد المقله هاتن ماشي دفا راني غاسه زمور هاتن. donc الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، restez chez vous.